هلو هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. طبعا عذروني، واحدة تقول لي ألف رحمة لبيك، واحدة تقول لي هيك، يعني تجيني هواي أسئلة، وجاي أشوف بذاك الفيديو، جاي أشوف أن جاي تعلقون وهاي، فما أقدر أرد عليكم لأن قناتي راحت، يعني راحت من موبايلي، بعد ما حافظة الرقم والإيميل. المهم ففتحت هاي القناة جديدة وشاركت وياكم، سويت كيكة ببيت أهلي وقلت حننزل هذا أول فيديو إلي. اعذروني والله هواي جاية تسألين، وحاجتنا وحدة صديقتي على الانستا قالت كيري، صديقاتي جاية تسألين عليك، فقلت لهن اي والله شو اسوي؟ قالت لي سوي قناة وانا حدعم قناتك والبنات ما يقصرن وياك. قلت لهن يلا اوكي، فجيت. طبعا انا كنت بال شو اسمه على بيها بالسونار، فرحت اسوي سونار ادري شو بيها ولد بنيه، فراسة رحت قالت لي بيك بنيه، فانا كيفت، تلقيتنا امي قالت لي بشري، طبعا صحت باسمي الحقيقي، فقالت لي يلا بشري، قلت لها يما طلعت بيا شهد، قالت يا، والنسوان ذا سنكرة من الضحك. قالت كانت تحب البنات؟ قلت لها اموت على البنات. فقلت لزوجي، قلت له وين الموبايل؟ قال الموبايل ضامه ضامه ضامه. والله من وصلت للبيت لقيت الموبايل بايعه، وتعرفن انت، فضجيت ها، ورحت زعلت ببيت اهلي في يومين ورجعت لبيتي، فالحمد لله والشكر. وخلانا انشر على التيك توك همه وعلى الانستا وعلى اليوتيوب. ان شاء الله رجعت لكم، راح تكبر قناتي خلال شهر باذن الله. وشوفوا لها الكيكه الحلوه، شنو رايكم بيها؟ طبعا مقاديرها قدامكم، ما اقدر انا احكي عن المقادير. نوع ظرفين فانيلا وطحين 3 كواب، اي طحين، بس شنو هو طحين كمية تحطه، طحين الابيض، يعني طحين فاخر استخدمه يعني كلش زين. فهاي هنا شاركتها وياكم. أم دائما من أجي لأهلي يقولوا لي سوي كيكتي، الكيكة اللي يحبونها هم، فأنا أسويها. وأكثر شي سوينا بهاي الخلاطة الكهربائية، كلش مفيدة. وإن شاء الله حرجع لكم، بس شنو ما لواهس لين 8 مشتركين، فبس أوصل 500 600 1000 مشترك أنا أرتاح، لأن قناتي راح تكبر. فقولوا لي شنو رايكم، اكتب كير ام شهد لو اكتب على هذا الاسم كيري بين الضيقات، شنو رايكم؟ بالله كتبوا لي بالتعليقات. والله طاق قلبي عليكم، مشتاقة لكم هواية، وصورت لكم هاي اليوم فيديو بس بعدني ما مكملته، بدي اسوي يوم كامل. فان شاء الله بس يصعد هذا الفيديو باذن الله راح انزل لكم الفيديو ان شاء الله، لو باكر لو وراها. وطلعت هاي الكيكة طبعا كلش طيبة بنات، كلش طيبة، جربنها بالتفاصيل وشوفوا شنو رايكن بهاي الكيكة. المهم شلونكم؟ طبعا اكو بنات هواية ما يدري بيان عنده قناة، فراحت حرامات. اتمنى تروحون لقناتي وتقولون لهن كير فتحت قناة، فانا لسه ما بدلته، والصورة راح ارجع عليها، الصورة الاولية راح ارجع عليها خاطر ما يتيهن ويقولن كيري فتحت قناة ثانية. طبعا والله طاق قلبي عليكم، طاق قلبي قلبي طاق. وجاني نفر ثاني شهد وياي، فقلت خاف اجيبه، لان انا بايام عاشور، بداية عاشور انا لي ثامن وعمليتي بالناصرية، فقلت لازم اشاركها وياهم، لازم عنده قناة خاطر يصير لي وايس ودعواتكم لي. فقررت ان شاء الله هاي اخر قناة لي بعد، وحفظت الرقم والايميل. هذا اللون طبعا بنات وردي كلش حلو، ارادوها بالوردي. حفظت الرقم الهاي خاطر ما تيه قناتي، والتيك توك هم كذلك، والانستا الحمد لله والشكر. طبعا شوفوا القوام الكيكة كلش زين ويجنن، يعني مفيد يعني كلش. يعني هاي الكيكة وين العصرونية، بس بنات الطعم خرافي، يجنن يجنن، لا تخلنها كلش تخينة، وسط. قدامكم المقادير، وشوفوا الخليط مالها. شوفوا شلون. فأنا استخدم الطباخ مال الفرن مال الطباخ، ادوي بس من جوا والفوق لا ما ادوي. فهاي تحمرت لوحدها وهذا شكلها. وسلمنا وسلامكم الف عافية. وصلنا نهاية الفيديو. اتمنى تدعمون قناتي، ومع الف سلامة. bye bye.